بصوا يا جماعة، أنا عايزاكم تركزوا معايا قوي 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 في القصة دي. هي مشكلة بتقول أول مرة في حياتي أبقى مترددة كده، بس في نفس الوقت حاسة بحمل تقيل على قلبي، محتاجة أفضفض وأكتب، بس أرجوكم محدش يخليني أندم إني حكيت. انا ليا واحده صاحبتي من واحنا اطفال، تقريبا من وانا وهي عمرنا 6 سنين. كنا في مدرسه واحده في الغربه من ابتدائي لثانوي، ولما رجعنا مصر صدفت انها بقت جارتي، فاستمرت الصداقه وبقت زي اختي. ومامتها عرفت مامتي واخواتها عرفوا اخواتي، ودخلنا بيوت بعض واكلنا عيش وملح مع بعض، وشاركنا بعض في كل الظروف والمواقف الحلوة والوحشة. حد مات، حد تعب، حد اتجوز، حد اتخرج، محدش كان الصراحة بيأثر مع التاني. فضلنا كده لحد من 5 سنين. جالها عريس ومحتاجة جهاز، واهلها ظروفهم على قدها قوي، يعني لدرجة ان بعد سنين الغربة دي كلها ما عندهمش بيت ملك، كانوا ساكنين كل ده في الايجار. فجت لي تعيط ومخنوقة، وانا عمري كبر وما بقاش عندي رفاهية الرفض عشان الظروف، وابقى مش عايزة. حد قال يا ريت لو تشوفي لي جمعية كبيرة اقبضها الاول وانا مرتبي كويس هسد منه. قلت لها تمام حاضر. قعدت ادور واسأل ماما واسأل اخواتي كلنا، طيب او ندخل كلنا في جمعية عشان تتلم بسرعة، بس للاسف ما لقيتش وما عرفتش اتصرف لها في جمعية. لقيتها في اليوم التاني جايالي وبتقول لي خلاص فرجت، انا رحت البنك واقدم على قرض، والموضوع كله واقف على ضامن، بس ما حدش من اللي حواليا راضي يقف جنبي، حتى اخواتي اللي هم المفروض يبقوا جنبي، ده انا حتى اختهم الوحيده ويتيمه، وماما قالت لي ان المعاش مش هيقضي القسط، فمعلش ماليش دعوه بالحوار ده. وانا مصدومه في اهلي قوي. اخر حاجه كنت اتوقعها انهم ما يبقوش عايزين ان انا اتجوز وعايزيني افضل اخدم فيهم كده. دخلت في نوبه عياط وقالت انا ماليش غيرك، ارجوكي تعالي معايا اضمنيني، كل الحكايه هي توقيع على ورقه وبس، ملكيش دعوة بأي حاجة تانية، أنا مني ليهم وهسدد كل شهر من شغلي. ما فكرتش مرتين، قلت لها أكيد يعني من غير كل الكلام ده أنت عارفة إن أنا معاكي في أي حاجة. رحت البنك واتفاجئت إن المبلغ كبير أكبر من اللي كانت قالت لي عليه في البيت، بس عديت الموضوع ووقعت إن أنا ضامن. عدى 4 5 شهور زي الفل ونسيت الحوار وعايشة عادي، لحد ما في يوم من الأيام لقيت موظف من البنك بيكلمني وبيقول لي اتأخرتوا في السداد القرض بقالكوا 3 شهور وبنتواصل مع فلانة مش بترد. قلت له تمام معلش انا هكلمها وهنسدد ان شاء الله ما تقلقش. كلمتها قالت لي والله الدنيا زي الزفت معايا وانا سبت الشغل ورحت شغل جديد بس المرتب اقل، عشان كده الدنيا لخبطت معايا. قلت لها طيب وايه الحل؟ قالت لي انا معايا نص القسط بتاع شهر واحد بس، ينفع بس تكمليهم لي علشان نسكتهم واعتبريهم دين عليا؟ قلت لها حاضر ودفعنا. بقت كل شهر تقول لي معلش القسط ناقص كذا، ينفع تكملي لي من معاكي لحد ما ربنا يفرجها، واحسبي كل جنيه دفعتيه وان شاء الله ربنا يكرمني واديهم لك. قعدنا على الحال ده 7 شهور، وامي الله يسترها ويبارك لي فيها ويخليها لي بقت تسد معايا كل شهر علشان نكمل القسط. بعد ال7 شهور صاحبتي اختفت تماما، هي وجوزها، مش بس في بيتها لا كمان اهلها ما يعرفوش عنها اي حاجه. بقيت انا اللي في الوش ومطالبه بسداد القرض، وموظف من البنك جالي لحد البيت عشان الحوار ده. اخدت رقمه وبقيت اتواصل معاه علشان نحل المشكله، وكل شهر ادفع جزء من المتاخرات على قد ظروفي ما تسمح، لحد ما في يوم من الايام قالوا لي ان الفيزا بتاعتي في البنك اتوقفت. رحت البنك اعرف ليه، فقالوا لي علشان الكارد. قالت لهم طيب البنك يعني الكارد في بنك وانتوا بنك تاني، ايه علاقتكم؟ قالوا لها للاسف كله بيسمع على بعضه، في حاجه اسمها اي سكور والاي سكور بتاعك بقى سيء جدا. قلت له طيب والحل ايه؟ قال لها تسددي الكارد وتجيبي لنا مخالصه من البنك، وقتها نقدمها للاداره ونشوف الدنيا هتمشي ازاي. طبعا دخلت في حاله اكتئاب، مش عارفه اوصل لصاحبتي واهلها شايلين ايديهم من الموضوع تماما. في الاخر تواصلت مع موظف في البنك اللي هو بتاع الكارد يعني، وسالته هو توتال الباقي من الكارد كام مع الغرامات وكله، فقال لي المبلغ. طبعا المبلغ كان كبير جدا عليا وما قدرتش، بس في شخص ساعدني وماما كمان ربنا يخليهم لي وحاولوا يتصرفوا، وبعد ضغط مادي كبير عليهم جدا وعليا قدروا يجمعوا لي المبلغ. ورحت البنك للموظف اللي بيتواصل معايا وسددته كله، وطلبت منه مخالصه، اديني فرصه يومين اشتغل عليها وهكلمك تيجي تستلميها. بعد يومين فعلا اتصل بيا قال لي تعالي خدي المخالصه جاهزه اتفضلي علشان تستلميها. رحت البنك وبعد انتظار ساعه والموظف عمال يروح ويجي يتكلم مع ناس ويرجع تاني، في الاخر قال لي انا اسف
مش هقدر اسلمك المخالصة، لازم صاحب القرض هو اللي يجي يستلمها. طيب انا ليه بهدلتوني وانا اللي طالبتوني بالسداد وانا اللي دفعت، ازاي ما استلمناهاش؟ قال لي للاسف دي سياسة البنك. طيب انا مش عارفة اوصل لصاحبة الكارد، ايه الحل؟ قال لي مش عارفة والله، بس مش هقدر افيدك. مشيت وانا مخبوطة على دماغي مش عارفة مالي وبكل الدوشة ديت وانا ايه ذنبي فيها. رحت البيت ورجعت اتواصل تاني مع اهلها واقول لهم انا مش عايزه منها حاجه غير توقيعها بس على المخالصه، انا خلصت القرض خلاص. ردوا عليا بشكل سخيف وقالوا لي ما نعرفش عنها حاجه ومالناش دعوه بالموضوع ده. بعد شهور والموضوع متعلق، لقيت في صديقه لينا مشتركه قالت لي ان فلانه كلمتني من رقم غريب وكانت طالبه مني حاجه وكده يعني، ومرضتش اعرفها ان انا عارفه اي حاجه عن الموضوع بتاعكم لحد ما اعرف هي فين ونعرف نوصل لها. قلت لها طيب هاتي الرقم بتاعها وانا هكلمها. اتصلت بيها ما ردتش، فبعت لها على الواتساب بالنص كده انا مش عارفه ظروفك ايه ومش عايزه احكم عليكي ولا عايزه اصدق فيكي اي احتمال سيء يخليكي تعملي معايا كده. انا كل اللي طالباه منك دلوقتي تروحي البنك تجيبي لي مخالصه لاني سددت القرض بالكامل خلاص ومش عايزه منك ولا جنيه، فاتمنى تخلصيني من المشكله دي في اسرع وقت. هي قرت الرساله من هنا وعملت لي بلوك على الواتساب من هنا وعلى التليفون نفسه، واختفت كام شهر كمان لحد ما رجعت تاني تتواصل مع صاحبتنا اللي هي المشتركه دي برقم جديد. لما قالت لي قلت لها طيب انا مش عايزه الرقم، انا عايزاكي تكلميها انتي وتعرفي منها هي بتعمل كده ليه معايا ومستنيه ايه علشان تخلصني من المشكله دي. صاحبتنا اتصلت بيها وسجلت المكالمه عشان تبعتها لي، وكان ردها بيقول ايه يعني علشان ضمانتني في كارد تروح تفضحني عند اهلي وتقول لهم ان انا واخده كارد واهلي ما كانوش يعرفوا حاجه عن الموضوع ده وبهدلوني بسببها، خليها تتربى بقى مش هعمل لها مخالصات. يعني اهلك كانوا عارفين انت فين ومتواصلين معاكي؟ قالت لها ايوه طبعا، وقالوا لي ان هي راحت لهم واتصلت عليهم كم مره وقالت لهم طلعوا نفسكم من الموضوع. صاحبتي حاولت تسيسها وتقول لها معلش هي غلطانه وكان تصرف مش كويس منها ان هي راحت لاهلك وكده، بس عشان والله يعني انت اختفيتي وهي ما كانتش عارفه تتصرف وتوصل لك وخلاص، يعني الحمد لله ان هي خلصت القرض عنك كتر خيرها، فاعملي لها المخالصه وخلصي من وجع الدماغ ده. وكان ردها تمام ما عنديش مشكله هعمل لها المخالصه بس بشرط انا ظروفي زي الزفت وولادي ومصاريفهم كتير ومحتاجة قرض تاني تضمني فيه. صاحبتي قالت لها هي وضعها دلوقتي في البنك بقى سيء جدا، مستحيل يوافقوا لها على قرض تاني ومستحيل هي توافق على كده بعد اللي حصل بينكم. قالت لها انتوا عايزين مني مخالصة وانا قلت لكم اللي عندي، مش هتعرف تضمني في قرض جديد تشوف لي جمعية يجيب 200,000 جنيه كده اقبضها الاول او التاني بالكتير، لو عملت كده تاخد المخالصة من عينيا. اقسم بالله لو انا ما سمعتش المكالمة دي بودني عمري ما كنت هصدق ولا اسوأ كوابيسي ان دي صاحبتي وده اللي بتعمله معايا وتقولوا عني. قلت لصاحبتنا تقفل الكلام معاها تماما بخصوصي وانا مش عايزاها ولا عايزه منها حاجه ولا اسمع اسمها ولا اشوفها صدفه، ووصلت لها الرد وخلص الموضوع. مش عايزه الوم نفسي علشان وقفت معاها، دي واحده مش من الشارع ولا معرفه يومين، دي ضحت ب30 سنه صداقة وأخوة وود ومعروف ما شافتش فيهم مني ولا من أهلي إلا كل خير والله. وبلاش أتكلم عن اللي والدي الله يرحمه وأمي كمان عملته معاهم طول السنين دي. أنا بس كنت مترددة في الكتابة إن في ناس هنا يعرفوها ويعرفوا أهلها، ما كنتش عايزة أحكي قدامهم اللي حصل. أنا صدمتي في غيابها وتوريتي في الكارد كوم وصدمتي في مكالمتها اللي بتساومني فيها على المخالصة بتاعت الكارد اللي ساعدتها عشان تتجوز بيه كوم تاني. حقيقي الصدمة أفقدتني توازني ومخلياني بكلم نفسي ودخلتني في مود وحش جدا مش عارفة أخرج منه. ادعولي كتير وأرجوكم أرجوكم أرجوكم محدش يقولي كلمة وحشة عشان أنا مش ناقصة حرق الدم، واللي عنده كلمة كويسة أو ينصحني بحاجة في حوار البنك ده يقولي. نصيحة من هنا لآخر نفس في عمري، محدش يضحي بنفسه ولا يرمي نفسه في النار علشان حد. لا، بيبقى ممكن تكون صاحبتك كلت معاكي عيش وملح ودخلت بيتك لبست من هدومك نامت في سريرك، امك كانت بتقول لها يا بنتي وبتعاملها زي بنت زي اختك بالظبط، ومع ذلك عادي جدا ممكن تديكي بيك جزمة لو انتي وقفتي في وش مصلحتها. اقسم بالله بيبقوا يعني
وقت المصلحة ده هو ده الوقت اللي بيبان فيه حقيقي اي حد على اصله. كل واحد يبان على اصله وقت المصلحة. واوعي تضحي بنفسك علشان اي حد. دايما انصح الناس القريبين مني واقول لهم من الناس اللي انا خدت منهم بالجزمة علشان خاطر يبقوا عارفين. ولكن انا ستيل لسه بتعلم، ما زلت بتعلم من الناس. يعني مثلا انا ممكن لو واحدة بتطلب مني حاجة على حسب، مثلا ممكن اتس اوكي لو هي حاجة انا اقدر اعملها مش هتأثر معايا قوي ممكن اعملها لها، بس من الحاجة دي انا ببقى مستنية اشوف هي هتستغلني ولا لا، هي هتستقطعني ولا لا، هي هتستجدعني وهتقف جنبي في بعد كده في حاجات ولا لأ. علشان لو ما عملتش الحاجات ديت بعد كده اقسم بالله ده كأنها يعني فردة شبشب واتقطعت. حرفيا حرفيا تبقى بالنسبة لي كده كأنها فردة شبشب مكانها الزبالة، وانساها وبلوك بقى في كل حاجة، تليفون، واتساب، مكالمات، اي حاجة مش مهم. دايما حاولوا ان انتوا لما تعاملوا مع الناس ان انتوا تخلوا بالكم من كل حاجة. مفيش حاجة اسمها عطاء بلا حدود، مفيش حاجة اسمها ان انت تفضل تدي زي العبيط، ولو في مرة في حاجة هتديها ممكن تأثر على حياتك مش 1% 1 من مليون %، لا ما تعملهاش. طز.